Moule silicone درتو. ديما نصور لكم بصح jamais نعمل لكم la recette de A à Z. هاي واجده الكيكه تاعنا، هنا راهي تطيب. هيا سيدي نبدلو شويه la routine. Bon، تحرقت لي شويه بصح ما يسالش، معليش، نصبوها هكا بك. Voilà، هاني درت ال glaçage تاع الشوكولا، هاي من les côtés كيفاه هاي ساحت. الشكل النهائي تاعها لازم نروح نقصوها. Bon، نقص هكا خفيف خفيف. Donc là هاي سيدي، je préfère ندورو هاك. Bon، fourchette، شوف هكا هاي texture تاعها كيفاش جاي كي l'éponge وخفيف خفيف خفيف.